كيما يقولوا. هذه تاكلها ولا كيفاه؟ ياكلوها oui. نوريك حاجة تفهمني، هاي. اصبر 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 اصبر. اصبر اصبر. ايه. دي خسارة عليك من la grotte. كون عيني نجيب الماسك ندير فيهم حاله. نعاود نولي. ها هايلك هذاك وكل هذه. كيما راهي، انا واش قلت لخويا، ها كيما راهي تقطعها كيما راهي، شوف chapeau chapeau يجي هكا. كي تقطعها تقطعها. وإلا عندك sachet ولا نقطعها لك ماكش مشكل. ها كيما راهي هذه ياكلها ما تخافش كاع. واش تاكل؟ تاكل شنو هي الحاجة تاكلها؟ كلش. هذه شوف فيها تاكل. كيفاه؟ ما تخافش normal. اصبر اصبر صافي. اصلا نجيب لك مغرب. شو من عند ربي شيخ. ها واش تاكل؟ شنو هي؟ الصفر هذا ولا؟ هذا هو هذا بالخبز كيما عرفت شايف. هذا اللي ناكلوه ولا؟ إيه هاو ياكلوهم هذه ما تخافش كاع فاميليا. هذا هو les protéines كيما يقولوا. البروتين هذا. ايوا. سبحان الله. ربي شو كيحب يخلق لك حاجة يخلقها لك صح، ماشي عليا انا نحضر ولا. شوفها في الماء، شوفها تجبدها تجبدها وتولي تبيعها، تولي اسمها هذه. شوفها لي زقسه مهمة بزاف. ايه ما تاخذ راي يديها لكم. تدي؟ ايه قال لك نديها. جيب لي غير sachet، ما عندك sachet، عطيني غير sachet. شابه والله ما تكسرش كاع راسك، هذه جبتها من la grotte انايا خصيصا. شوف الناس كاع عشان كيف كي نجيبها لهم هنا يسمى يدو، فاهمني؟ نبيع لهم 10 20 ويدوها ياكلوها هكا. سبحان الله. وين تصيد فيه؟ ها هو سيد عليها. les rochers. les rochers لهيه. يا اخي سخامه. سبحان الله وبحمده. يا وشوف الروشيات قبيلة قبيلة كون نقول لك حكمتني التالية كنت خارج حكمتني وحده ضربتني لداخل قعدت كيما راني. راني نكره. سبحان الله. شوف ها. ضربت لهنا وعند هذيك الشوكة تاعها يجي خارجه بزاف. ايه. يعني كيفاه؟ عندك تعرف ليه فاميليا كي تقطعها ولا ما تعرف ليه؟ هذا ديرها من عندك براكي. لا لا زيد حل وحده، زيد حل وحده. يعني وحده عاصم. هيا نو نو. يا عيسى. كيفاش سبحان الله ربي شيخ شوف فيها طيبة تجي فيها من عند ربي، شوف تزيد عليها غير هادو هكايا. ها شوف سبحان الله ما تامنش بلي حاجة تاع البحر. شوف هاك شوف اللي كاين يخرج منها. شوف سبحان الله هذه ما تخافش كاع، كي تاكلها والله ما تخاف لا كورونا لا كيف، هذه هي ضربه واحدة. شو كيفاه؟ كيما دوكا كيما وريتك كيفاه دير. كل منها عندي. اقبض الخبز اللي عندك، اصبر شوف ندير حاجة. اقبض الخبز شو كيفاه، اقبض الخبز غمسو لداخل دير له هكايا ودور لا هكا كيما صافي. قطص برك، قطص حاجة خصوص. عمر يدي قاعد كيما صافي عمر ويغطس وياكل. اسمع نوريلك، اصبر اصبر نوريك غير حاجة. لازم تنقع. كنت نوري لهم انا ونقطعها لهم، ما عباكش كي تقطعها لهم شحال؟ 5000. ناجح فيها هو يربح فيها 10000. اسمها هو يربح فيها. صحيح. وهذه كي تديها نصيحة تسي عليها الطبيب يقول لك شكون شحال واحد تجيب له كثر تاع الطبيب، الطبيب يدي كاز يدي زوج. واش يقولوا لها هذه؟ هذه يقولوا لها لي قنفذ، لي زقصه. قنفذ البحر. قنفذ البحر. ايوا. قنفذ البحر، قنفذ البحر، قنفذ البحر. قنفذ قنفذ شغل قنفذ البحر. سبحان الله. شوف ربي واش يخلق. سبحان الله. اللي توري له يقول لك ما كاش منها، ما كاش تهضر بصح هذه مليحة. قنفذ تاع البحر هذا. شوف. شوف.